الاخوان، عندنا اليوم هذا الفيديو هذا كيهضر على ماكينة ديال C90 كيكون فيها واحد المشكل. هذا هو السيلندر اللي كيجي فيها، السيلندر ديال 70. الا بغيتي تركب 110، ها 110 وها 70. 110 كيتوشي لنا هنايا، ما كيبغيش يدخل، كيتوشي لنا هنايا. الا جيتي هنايا زومي ليا هنايا ما كيدخلش في ال groupe، خاصو واحد الزغبه. هذه في الماكينة d'origine ديال C90 ما كيدخلش. المهم حنا راه كنحيدو التيجات دابا باش نقادو لها. هانتوما اخوان راه كاين واحد النيف هنايا كيبان، المهم داك النيف ما كيخليهش يدخل، راه كيضرب. الا جيتي من هنا راه كاين واحد شوية خصو يتحيد. كنحيدو التيجات باش ندير واحد العملية. ما كيعرفش يحيد ال tige، جوج كروات. بحال هكا كما كتشوف وتبلوكيو بحال هكا، غادي تجي اللوراني وغادي تدور. ها هو ال tige كيدور، شتيه؟ ساهله. وإلا جيتي دير هاد الطريقة هادي ما خاصكش ديرها والموتور سخون حتى يبرد، لأن هاد الألومنيوم كيكون رقيق وال filetage ضعيف كيتكال. كما كتشوفو ساهلة، هذا راه غترجع غتحيدوها بحال هكا. هادو راه عادي صافي. دابا كيف قلنا المشكل اللي كاين هو هاد الضريسه هنا، الدور دابا من هنا غادي تبان لك. اجي من هنا شتيها، هاي جا حتى لهنا هاد النيف وخرج، ما كيخليش السيلندر يدخل. حنا اش غادي ندير؟ غادي نفريزيوه من هاد الجهة بال chignon، بعد ما ندخلو الشيفون هنايا على حساب داكشي باش ما يطيحش لينا لداخل ونبداو نخدمو. فريزي كما كتشوف راه كاين الانواع والاشكال. كما كتشوف ها هو راه كاين تفرتيت. المهم ديما دير ميكا هنايا، حنا بلا ما نفرتكو الكارطيره ديال ال groupe ونخدمو هاد الخدمة، حنا راه غادي نديرو كلشي مرة. ضربنا هاد الجهة هادي حيت ضروري البياله خاصك تخدم البياله. خدمنا هنا دابا غنحيدو هاد الميكا غير بشوية، مازال غنطويو هاد الشيء. خاصك ديما حنا اصلا غنبدلو الزيت، غتبدل كما كتشوفوا الاخوان. دابا بقى عاوتاني غنضربو شوية من هادشي حتى هي راه كاين واحد الحريف هنا الفوق، اللي كيكون المشكل غير من هنا، غير من واحد النيف هو راه خارج واحد الميلين هنا خاصو يتخدم. المهم الاخوان حنا سالينا العملية، او السيلندر دابا راه كيدخل مزيان، شتي ها هو كيلعب كاع، خصو يدخل libre ما يدخلش مزير عاوتاني صافي. و les guides ديالو خلاص هما راه غيكيديوه صافي. غنطويو هادشي اصلا، غنبدلو الزيت مرة ونبداو القضية. هذا هو الفيديو ديال اليوم، تهلاو.